الله وبركاته. نجو ليكزارسيس الزوج من لاصيري اللي رانا بديناها. الاكزارسيس هذا راه يقولنا بلي find the maximum number among given 3 numbers. تما نعطوه 3 لي نومبر هو يعطينا الكبير فيهم. هذا الاكزارسيس راه شغل بزاف يجي في الاكزارسيس تاع اليونيفرسيتي. نبداو نحلو كيما معرف، نكتبو algorithm بوان فيرغيل، نديرو لهنايا الفار دي بي والفان تاعنا. نقراو 3 لي نومبر هذو اللي عندنا. صعب نقراو بزاف اكثر من واحد، غادي نديروهم كاع في رحبه ونسيبارو بيناتهم بالفيرغيل باين هنا. نديرو ان بي ان فيرغيل ان بي دو فيرغيل ان بي تروا، نديرو بوان فيرغيل. لهنايا غادي نخدمو بالاف كونديشن اللي رانا شلناها في الدروس الاولى. غادي نديرو الشرط تاعنا الاول اللي هو على لو نومبر 1. باغ اكزومبل ام بي 1 نديرو كيما هاك وكيما هاك، نديرو كيما ام بي 1 سوبيريور ا ام بي 2. لهنا نديرو اي ام بي 1 سوبيريور ا ام بي 3. صح هنايا مكتبوش اف، نكتبو سي مادام رانا في لي زالغوريثم. هنايا نديرو الور écrire un B1 is the biggest one. نديرو بوان فيرغيل. نجو لهنايا نديرو سينو سي نتاسو دروك بالنسبة للام بي 2 كيما هاك. هنايا نديرو ام بي 2 سوبيريور ام بي 1 اي ام بي 2 سوبيريور ام بي 3. الور نعاودو نكتبو هذه لهنايا نديرو ام بي 2. في التالية كاع نديرو سينو نديرو ام بي 3. نرجعو لهنايا في لي فاريابل غادي نديكلارو لي فاريابل اللي خدمنا بهم اللي هما ام بي 1 فيرغيل ام بي 2 ام بي 3. هادو كاع دو تيب اونتي. نديرو بوان فيرغيل. هاكا نكونو كملنا الالغوريثم تاع البروغرام هذا ولا البروبليم هذا. نروحو دروك للايديو تاعنا نخدمو البروغرام تاعنا تاع جافا. keep watching guys. نجو لهنايا البروغرام تاعنا نديرو كلاس جديدة اللي هي بول اكزرسيس الزوج، نعطوها لو نون تاعها exercice 2. نديرو اوكي.
نديرو لا كلاس مين تاعنا نبداو نخدمو فيه. صاي نجو الالغوريثم هذا لو كان نبروغراموه بالجافا، غادي نديكلارو لي فاريابل تاعنا اللي هما ام بي 1 ام بي 2 و ام بي 3. نديكلارو فاريابل من لا كلاس سكانير، قلنا هذه لا كلاس باه نقراو لي فالير تاع لي فاريابل، نحطوها نيو سكانر سيستم دوت ان. نجو لهنايا نديرو ميساج اللي هو كيما هاك print ونكتبو enter the value of the three numbers. ولا هنايا نايطو لي زوبجي تاعنا نديرو كلافي بوان next int. نديرو كيما هاك نايطو للام بي 2 والام بي 3. الحاجة اللي نكتبوها عند هذو دو سلاش هي تعتبر كومونتير. كومونتير شو معناها؟ معناها البروغرام كي تيكزيكيتا يانيلي هذو ولا ينيوريهم، ما يديهمش بعين الاعتبار. نكتبوا لهنايا كومونتير باه نعرفوا واش رانا نديرو. ثلاثة نمبرز، نجو لهنايا غادي نكتبوا الاف تاعنا شو قلنا نديرو داخل فيها، نديرو الشرط تاعنا اللي هو ام بي 1 سوبيريور ام بي 2. هنايا الرمز تاع الاي في الالغوريثم هو هذا دو سلاش مع بعض. لهنايا نديرو ام بي 1 سوبيريور ام بي 3، نديرو كيما هاك. نكتبو ميساج اللي هو system dot out dot print ln، نكتبو mb1 is the biggest one. ديرو كيما هاكا. هاكا رانا تيستينا بالنسبة للنيميرو الاول. النيميرو الزوج شاونا نديرو else if، نعاودو نديرو الشرط تاعنا بالنسبة للام بي 2، هنايا غادي نديرو else نعاودو نكتبو الميساج اللي غادي يخرج لنا الشاشة ذي المرة بالام بي 2، ولا هنا في الالس بالام بي 3. كيما هاك نديرو كومونتير تاعنا لهنا نكتبو فيه end of the program. نإكزيكيتو البروغرام تاعنا هذا ونشوفو شا غادي يخرج. غادي نعطوه لي نومبر 15
22 63. غادي يخرج لنا 63 is the biggest one. هاكا نكونو كملنا ليكزارسيس الزاوج في هاد لاسيري. قراو لي في ليكزارسيس اللي راهم جايين. الى ذلك من حين استودعكم الله فدمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.